أو كما كتشوفوا وجبة الغداء أو الصباحية ها هي. الحمد لله هما كياكلوا مزيان، غاديين مزيان بخير وعلى خير. وجبتان مختلفتان مهمتان. هو الذرة المقرشن مزيان ليهم بزاف، والزريعة كان تنوع غذائي ديال الصباح. اما كما كتشوفوهم يعني كياكلوها بواحد الشهية كبيرة. يعني كيسولني اش كنعطيهم انا الصباح، اللي كنعطيهم الزريعة، كنعطيهم الزريعة وكنعطيهم الذرة المقرشن. هذه الوجبة الرئيسية، هذه الوجبة الرئيسية. بعد ما نظفت لهم طبيعة الحال المكان ديالهم، ضروري النظافة، الماء هو نقيته هو، يعني نظافة شبه يومية تحافظ على الصحة ديال الطيور ديالك، جميع انواع الحيوانات، ماشي غير لزاز بارابل ولا الكرابسات ولا الكنار ولا المقنين، ما علينا، يعني جميع انواع الحيوانات. النظافة اليومية ديال الماكلة والمشرب ديالهم. اللي كيسولني على الولد هذا، الولد هذا هو هذا اللي كتشوفوا فيه قدامكم، هو اللي كياكل دابا. هذا هو تزوج الاخوان، هادو راه مو با خوت، يعني ما كاينش شي مشكل في الولاد ولا في شي حاجه تشوه خلقي ولا هذه، لا ما كاينش. بالحكم انا عندي مسرح كبير، ما يمكنش غادي نبقى نعزل الاولاد وهذا تزوج مع هذا، يعني كل كياخذ اللي يعجبو خوت، وما داكشي هما حيوانات ما تقدرش تحكم. يعني حتى في الطبيعه ولا في هذه ما يمكنش تقدر تبقى تتجاوز ما بين، يعني هما عندهم واحد حيوان، يعني ماشي مشكل خوت ولا ماشي خوت، ماشي بشر ولا هذه اللي غادي يبداو العيوب كما كيقولوا، عيوب خلقيه وهذه لا. انا عندي بزاف ديال الاولاد ديال هاد الزويجه هذه، ما كاينش شي تشوه خلقي الحمد لله، عادي. غير هي كتبقى مساله ديال الفكريه ديال بنادم ان خوت ما خوت، ما هي طبيعيه، الحيوانات طبيعه عندهم داكشي في الطبيعه ولا في الاقفاص. غير هي كتبقى مساله ديال الناس كلها ما تجاوش. انا ما عندكش كيفاش دير، الا كان عندك مسرح ولا هذه ما عندكش كيفاش دير باش ما تجاوش الخوت ولا هذه، لانهم كيكبروا جماعه، وكل ملي كيوصلوا لمرحله التزاوج كل كيختار الانثى اللي بغا، وكل انثى كتختار الذكر اللي بغات. ما يمكنش حتى غتبقى تقول لا هذا خصنا نعطي، ما يمكنش، ما تقدرش تفرض عليهم الا كنتي في قفوزه اقفاص. ديك الساعه تقدر تفرق ما بين هذا، ما مصلح ما عندكش كيفاش دير. والحمد لله ما كاينش شي تشوهات خلقيه ولا هذه، عادي. هما ان فوا كيوصل لواحد لاجر ما كيبقاش كل هذا اختو ولا هذا مو ولا هذا، كل واحد صافي كيولي عادي، كيبان ليه الشخص الطائر الاخر عادي، بحال خو بحال ختو بحال. المهم غير بغيت نوريكم اللي قال لي داك الولد راه غيقدر ها هو عادي، كيطير عادي، كياكل عادي، كيشبه لهم كاملين. هما عندنا اصلا هادو كلهم عائله وحده، هادو كلهم دم واحد عندي. هاد الطيور هذا كاين اللي واخد ختو، كاين اللي واخد بنت عمو، كاين اللي واخد بنتو، كله مع مجاوج. انا بغيت ندير هاد الفيديو، انا درتو على هاد الموضوع ديال التشوه الخلقي ديال الولاد. لا ما عنديش مشكل، عادي. كان عندي تشوه خلقي ديال واحد جويجه، ولكن ماشي خوت. انا اصلا خدت واحد من بلاصه وعطاني واحد التشوه خلقي. دابا لا واحد الفيديو ديال ما عندي شحال هادي غنلوحو شوفوا الناس نيت، شي دراري قالوا لي. المهم هذا فيديو خفيف ظريف، ماشي خفيف ظريف وانما طويل شويه، ماشي مشكل. نوريكم غير الماكله اللي كياكلوا في الصباح. الدرا مقرشه راه مزيان لهم بزاف، الدراري كيسووا على الدرا مقرشن راه مزيان لهم. وانا مبين مفرخين الحمد لله. غندير واحد الفيديو على الاولاد باقي شويه دابا، كنت كنصاوب المسرح راه باقي غنصاوبو مازال، وملي نصاوبو ان شاء الله الباب، حتى عندي الباب شويه معنكش في الدخله، تنصاوبو ان شاء الله الباب. وديك الساعه راه غندير واحد الفيديو باش تشوفوا الاولاد وتشوفوا هادي، تشوفوا الاولاد ديال ديك الجويجه الخوت هما بداو يتواصلوا، كيراو بالتزاوج.
يعني تشوف هادي راه جويجه، اللي حداها هي راه جويجه. انت كتدخل توكل الولاد تخرج. ها هو الدرهم مقرشن، الدرهم مقرشن راه مهم بزاف، مهم. يعني الدراري ياخذوه كوجبه رئيسيه ماشي. المهم هاد الفيديو دابا بغيت غير طريقه الاكل ديالهم الوجبه المزيانه ليهم. بغيت نقول للدراري بان الدرهم المقرشن راه مزيان. هما كياكلوا بواحد مزيان. الامهات يعني كيوكلوا بهم الوليدات كيطلعوا صحاح مزيان، كيطلعوا صحاح ودغيا كيكبروا، خصوصا في هاد البرد هذا كيعاونهم باش الدهنيات وهادي كيعاونهم. الولاد كيطلعوا عامرين وكيخرجوا دغيا من الصندوق، ما كيتعطلوش بزاف. يلا السلام عليكم، و حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تبارك الله عليكم، نهاركم مبروك.